Hello friend، نبداو l'histoire. هادي histoire جديدة، واحد الشكل مختلف، كان طلبني عليها واحد خينا من les fans، جا عندي وقال لي ما كرهتش دير شي قصة على الحلم الامريكي. فبزاف منا كنحلموا شي احلام ديال الغربة، كل واحد واش من حلم تيبغي. اللي كيبغي الجابون، فرنسا، l'Europe، امريكا، China. المهم هادي وحده من بزاف الاحلام ديال عباد الله، سمعوها. مشينا، ما تنساش like، commentaire، partager مع اصحابك. les histoires راه ناضيين دابا، غادي يضيعوا مساكن، ما تشاركهاش بوحدك، ما تكونش زقره. مشينا، ما تنساوش اي واحد تفرج يدير like، يوصل هذا الفيديو لهذا 1000 like و les commentaires باش الفيديو يبدا يطلع ورجع التفاعل كيف ما كان. الحلم الامريكي. كنسمع هاد جوج كلمات كتجيني الضحكة. اش هاد الحلم اللي محمق الناس؟ ولاد الحومه باغيين يتسطاو باش يمشيو، ولكن انا ما عندي سوق. رشيد ولد مراكش، في هاد الدقيقة اللي كنعاود فيها 22 عام كي جيتكم في هاد الدخلة شي حاجة للاخر. ساليت الخرجه ديال الماطر مع العشران، عندي واحد النيترو راجع للدار، كنحل الكراج باش ندخلو ويطلع عليا الوالدة من الباب، قالت لي رشيد ولدي عافاك لما جيب ليا 1 كيلو سميده غليظة. قلت ليها واخا. دخلت الموطور، سديت الكراج وانا نمشي، ما حدي غادي كنتمشى للحانوت. نقول لكم هذيك اللي سخراتني الوالدة ديالي سميتها رشيده، سماني الوالد على سميتها، حيت الوالد ماشي غير كيبغي الوالدة، شي حاجة كتار. الوالد سميتو علي. صافي غنسالي وهنا راني وصلت للحانوت. يا شوف شكون في الحانوت، حنان تيجي زاد الحومه من شحال وانا حاط عليها العين، ولكن ما كنلقاش الفرصة باش نزعم عليها. وصلت للحانوت قلت لها اهلا حنان، قلت لي كي داير بخير؟ قلت لها الحمد لله. قلت لي ما غاديش تدفع القرعة مع الدراري؟ قلت لها محال، انا كاع ما معمر راسي بداك الشيء. وهي تقول لي غير دفع ما عندك ما تخسر. قلت لها صافي تنهضروا في واتساب وقولي لي كيفاش ندفع. قلت لي صافي. جبت الصخرة رجعت للدار، هزيت التليفون درت لي زيات وطلقت المزيكا وبديت كنتمزي. هو يصوني ليا ايوب، هاد ايوب خويا اللي ما ولاتوش امي. جاوبتو قلت لي شنو تما؟ قال لي دوز عندي نمشيو نتقيدو في القرعة. قلت لي خطيني من داك الشيء، انا خليني غير في بلادي حدا امي متي اخويا احسن ليا. قال لي مالك دري صغير وعري على كتافك. قلت ليها نعري عليهم في بلادي حدا امي متي ونسمع دعاويها كل نهار. هو يقول لي انا غادي نعيط لحنان تجي، وانا نقول ليه تساطاني جاي، انا غادي نجيب معايا حنان بلا ما تهضر معاها. هو يقول لي وركموني مع راسك. قلت لي تلاح نتلاقاو حدا السيبر القديم. صونيت الحنان قلت لي الو، قلت لها هاني غادي ندير بهضرتك ونتقيد باش نولنسك تما في الغربة. وهي تضحك وقالت لي ولا انا نلقى احسن منك. انا تحلات ليا ديك الساعة وقطعت، دزت من حدا دارو لقيتها حدا الباب كتسنى. جات لعندي سلمات عليا من اليد، طبعا مشينا للسيبر القديم تلاقينا ايوب تما، عطينا المول السيبر لاكارطات والمعلومات ديالنا باش يقيد. صافي سالينا قلنا نضربو دويره، وايوب ولد الذين كيجر الهضرة غير لعند حنان، وانا نقول لها شفتك حنين بزاف اليوم اخي، كيفاش ال plan؟ قال لي ما بغيت نكون حنين في بلاصتك ونخليك انت قاصح. انا في البلاصة فهمت ال mot de passe اللي صيفط ليا وانا نزعم على حنان. قلت لها حنان هاد ايوب فيه الهضرة بزاف ياك؟ بقات كتضحك. قلت لي حشومه راه صاحبك زعما. وانا نقول لها باش صاحبي هو كيجبس لي على المعدن ديالي قدام عينيا هادشي. وهي تحشم. ايوب دار واحد. الضحكة وحبسها ويقول لي انا غادي نمشي نجيب شي صخرة للدار ونلحق عليكم الجريدة. صافي هو يتحرك مشى، وانا فهمته بغا غير يخلينا بجوج. مع بديت الهضرة وهي تقول لي رشيد كيفاش المعلم قبيلة؟ قلت لها مالها ما عجباتكش نبدلوها؟ قلت لي لا ماشي هكذاك عجباتني، ولكن واش بصح ولا كتضحك؟ قلت لها انا ما كرهتش تكون بصح. هي تقول لي ايوا خليها تكون بصح باش نيت تونسني في الغربة. قلت لها قولي لي على الغربة كتهضري، وهي تضربني في كتفي. قلت لي راني حشمت وما عرفت ما نقول، انت كتحشمني واصلا انت ما كتفهمش راسك، راه كاين باين بلا كان عجبك كلشي كان عارفه. قلت لها وملي كلشي عارفه علاش ما هضرتيش؟ قلت لها وراك انت اللي راجل وتا انا شحال وانا كنبين ليك وكلشي كان عارفه الا انت الحمق. وانا نقول لها ما كرهتش نعنقك في هاد اللحظة، وهي تنقز عليا وعنقاتني، وهي تقول لي يلا نمشيو نشوفو ايوب غادي يكون تلف. انا نقول لها دابا بادلك غير ايوب، وهي تبوسني في حنكيه وقالت لي يلا دابا ولينا بجوج رسمية مع هاد البوسه، يلا. وتحركنا لقينا غير البرد. ايوب ناعس في دارو. وصلت حنان للدار، مشيت انا للدار جبت عليها بنعسه حتى الغد. كنفيق على الصونيت ديال حنان، جاوبتها وهي تقول لي الناس واش ما غاديش تمشي la fac ناخدو l'essence ديالنا؟ قلت لها واخا بلاتي نقولها لايوب، وهي تقول لي ايوب. قلت لها صافي ما نصونيش ليه، وهي تقول لي راه غير كنضحك معاك، غير بغيت نرد ليك ديال البارح. صافي قطعات وصونيت ليه، قلت ليه صاب يلا نجيبو l'essence باش السيمانة الماجيه ندبرو على راسنا. قال لي صافي 10 دقائق ودوز لعندي. قلت ليه جيب موطورك حيت انا غادي نركب معايا حنان. قال لي صافي تلاح. لبست احسن حطه عندي وقاديت شعري مزيان، درت نظرات كحل، صافي كنبان جيمس بوند في ياماتو يامات العز. خرجت الموطور وصونيت الحنان باش تخرج. وصلت عندها للدار وهي تبان ليا ضربه واحد الكسوة يا سلام، ودايره واحد الماكياج خفيف. انا نبت في بلاصتي مع ديك الشمس د مراكش وزادت هاد الانسة، صافي سالات معايا. ركبات مورايا وحطت راسها على كتفي وانقهتني. دزت عند ايوب لقيتو مخرج الموطور وكيتسناني، صافي وتحركنا direct la fac. دخلنا وضربنا دويره خفيفة توديعا la fac المشؤومه اللي دازو فيها اكفس الايام واجملهم. من بعد مشينا خدينا الدبلومات ديال l'essence ديالنا، وهي تقول لي حنان يلا نديرو خريجة منها كاحتفال لينا. قلت ليها صافي. مشينا كندورو بالماطر وفي الاخر مشينا لواحد ال resto تغدينا تما. هو يخرج ايوب قال لي غادي نهضر في التليفون وغادي نجي. انا كنفهم ايوب مزيان، خلانا بوحدنا. وهي تدور لي وجهي لجهتها وهي تحيد لي النضاضر. قلت لي ما بغيت نشوف عينيك وانت مدرقهم. وانا نشد لها في يديها وهي تقول لي لقاك مع شي وحده غادي نجي لعند امك حتى للدار. وانا نضحك قلت لها هادشي اللي طاح لك في بالك دابا. وانا ندور وجهي وعاودات دوراتو لعندها وهي تبوسني في فمي وهي تقول لي يلا نتحركو. نط خلصت ومشينا رجعنا في حالنا. وصلت حنان ايوب مشى للدار ورجعت للدار، بدلت حوايجي وبغيت نعس، والنعاس ما بغى يجيني، راسي ولا كيفكر بزاف. وفاش في حالة قوتها بديت كنطيح، ومع انا اصلا كانت كتعجبني من شحال هادي، كان خصني غير السبه. زدت التليفون دخلت الواتساب لقيتها ساده ولقيت ايوب حال. قلت ليه الصاد امتى النتائج ديال القرعة؟ قال لي من نيتك انت يلاه تقيدتي وبغيتيهم دابا، تسنى حتى لشهر 5. وديك الساعة كنا حنا في شهر 10 ملي شكيدنا. قال لي دابا وليتي تا انت كتفكر في الحلم الامريكي. قلت ليه اش من حلم، راه غير على وديت حنان. قال لي بديتي كتزعط غير دقه دقه، راه واخا تشوف حنان هكذاك ما تيقش، دير بالك حتى طيح بعدا هي. قلت ليه ما تخافش، وانا نحط التليفون وجبت عليها بنعسه، فقت حتى الليل. صافي درنا groupe فيه حنا بثلاثة باش نبداو نخرجو ندفعو ال CV ديالنا ندوزو stage. مع عندنا licence économique كنقلبو في les cabinets comptables. بقات تمارتنا هكداك لمدة سيمانة حتى قبلنا واحد السيد خدام معاه ولدو تما. قبلنا غير انا وحنان، حيت ايوب عيط ليه واحد خونا في واحد الشركة كان شافها ليه عمو يستاجي تما، وإلا عجبهم غادي يديروا معاه الحل، يمكن يشدوه يخدم معاهم. انا وحنان بدينا stage تما، نهار على نهار كنتعلمو وكناخدو خبرة. الشهر الاول داز طيارة، مشيت خدام في البيرو ديالي، ساليت خدمتي اللي كانت عندي داك النهار، وجيت باش ندوز للحنان نشوف فين وصلت. كنقرب للباب كنلقى الباب البيرو ديالها غير مردود وكاع ما مسدود، يا اما كيكون مسدود ولا محلول. بديت كنطل كنلقى ولد مولشي جالس حداها في البيرو. اش كيدير هذا عندها تما؟ هو اللي كيعلمنا، ولكن هو صافي عطينا شنو نخدمو. حنان الا احتاجت شي حاجة كتسولني انا، وانا نحل عليهم الباب. شاف فيا قال لي ساليتي؟ قلت ليه هكا الدواسه، وجيت حداها وحطيت يدي على شعرها وبقيت كنلعب فيه وهو كيشوف يديا. هو يقول ليها ملي تسالي اجي عندي للبيرو. قلت ليها كيفاش ملي تسالي اجي عندي للبيرو، شنو باغي؟ قلت ليها كان كيعاود ليا على خطيبته. قلت ليها وحنا مالنا؟ قلت ليها ما ديرش هكاك، راه مسكين كيبغيها وكان كيبكي عاد دابا. قلت ليها وانتي شنو نسيمة الحر اللي في الخيط الابيض؟ قلت ليها وما تزيدش فيه انت. قلت ليها ما غاديش تمشي للبيرو عنده. قلت لي صافي. بقيت معاها تعاونت حتى سالات وتحركنا غاديين خارجين بحالنا. هو يقول لها حتى تشوفي ليا داكشي اللي قلت لك، وانا نقول لها شنو داكشي؟ قلت لي راه صيفط لي سكرينات ديال هضرته وقال لي نقراهم ونقول ليه كيفاش يهضر معاها باش يراضيها. جبدت لي التليفون ديالها لقيت بصح ديك الهضرة اللي كتقول. قلت لها شوفي راه نمرتك ما عندهم غير على وديت الخدمة، وراك وليتي كتفوتي الخدمة معاه. قالت لي ما يمشيش بالك بعيد راه كنبغيك. انا نضرب على خونا كيطلع علينا من السرجم للبيرو، وانا نقول لها يلا ري بوسه ونسمح ليك، وهي تبوسني وانا درتها بالعاني قدامه باش يشوفنا، وخليتها هي اللي تجي تبوسني وما نمشيش انا باش نشوفو هادشي ديالو فين غادي يوصل. وصلتها لدارهم وانا رجعت للدار. الغد لي كان السبت وما كناش كنخدمو السبت. قررت غدا ما نخرجش مع حنان، بغيت نبقى بوحدي مع راسي ندور افكاري في راسي. تغديت وبقيت غير في الدار كندوز وقتي بالقصص ديال الليل. سمعت ورجع داك السيد راه ما يمكنش ناضي، بقيت كنسمع ليه حتى داني الناس. كنفيق الصباح ما كاين فين تخرج في مراكش في ديك الشمس، تخرج الدوب في البلاصة. صون علي ايوب قال لي فين الصاد غبرتي؟ قلت لي شوف خصنا نتلاقاو. قال لي شوف انا خدام السبت غادي نخرج مع 4 ونتلاقاو مع ديك 5:30 بين ما قصيت. قلت ليه صافي. قطعت وانا نصوني الحنان. قلت لها اش كديري؟ قلت ليها كنت كنصبن وكنضوي شي حوايج. قلت لها دوا معاك داك خينا؟ قلت لي لا مازال، ولكن راه قريت السكرينات ديالهم. قلت لها صيفط لي السكرينات نشوف، وانا نقطع. صيفطاتهم ليا وانا كنقراهم، جاتني هضره عادية ما باينينش بلا راهم مخطوبين. كيبانو بحال sex friend وصافي. بان لي هذا غير طالقها على حنان. صافي تما قلت مع راسي جاية لشهر ونص ديال stage نمشي نبدل لبلاصه اخرى. قلتها الحنان في واتساب، قالت لي صافي اللي بغيتي. مشيت تغديت وانا ندوز عند ايو، لقيتو يلاه كان جاي لعندي. مشينا كنتحركو وكنعاود ليه اشطرا في ال cabinet، ما نقى حتى لزاد. وريتو السكرينات، قال لي هذا راه حاطينو على ختنا. قلت ليه راه داكشي اللي بان ليا، انا راه غادي نخرج منه، كنتسنى غير اثنين باش نمشي نعلمهم وناخد attestation ديال stage. قال لي معلم انا غادي نشوف ليكم مع الشركة اللي معاها انا. قلت ليه صافي. ضربنا دويره خفيفة، رجعت للدار ما لقيت ما يدار، لا السبت لا الحد، وما فيا اللي يتلاقى بحنان. بقيت غير في الدار وما هضرتش معاها بزاف. وصلتني زيت الموطور ودزت لعندها. مشينا مع الدخلة جا داك خينا سلم علينا، وانا نقول ليه بغيت attestation ديال stage. قال لي علاش؟ قلت ليه غادي نمشي ندبروا على راسنا في قنت اخر. قال لي بقاو معنا هنا دوزو شي 3 شهور ونشوفوا ليكم مع شي شركة من الشركات اللي شادينهم. ويش تقول لي حنان هادي فكرة زوينة، اش بان لك رشيد؟ قلت لها راه دويت مع واحد غادي يخدمنا عنده. انا غير كذبت عليها حيت ما فيا اللي دابز معاها قدامو ونبدا نشرح ليها، حيت هي راسها قاصحة مرة ونيه بزاف. قالها لها داك خينا غادي تشيقو، ويقول لي سير غير انت، علاش جار معاك البنت غادي تخرج عليها. وانا نقول ليه كيفاش جار معاك البنت وغادي تخرج عليها؟ واش سوق امك؟ عطيني attestation نمشي نتقود في حالي قبل ما نكبتها مع امك دابا. حنان وهي تقول لي حشومه رشيد، الدري ما قال لك والو. قلت لها بقى فيك الحال، ايوا خليك معاه. وانا نخرج مع خارج، وقفت حدا الباب وانا نقول ليه تيكون باك وغادي نجي ناخدها وغتوصلوا الخبار ديال التحرش اللي كدير ليه في ال cabinet مع ستاجيرات. وانا هابط في الدروج وكنعطل في المشية باش توصل عليا حنان الا كانت جاية مورايا، حيت بقى فيا الحال كيفاش هدرت معاها. هابط بشوية وصلت للموطور وتسنيت شوية حدا الموطور وهي مازال ما هبطت، وانا نديماري ومشيت في حالي خليتها. مالي انا كلب نبقى نتسنى فيها وهي باينة اللعمة بالله باغاه وكتدافع عليه وباغا تبقى معاهم. مشيت direct لواحد القهوة فين ما كتكون واصله بيا العظم كنمشي ليها. ريحت مع راسي وخديت noir، ولكن مازال شاعله فيا العافية على هادشي اللي طرا. وانا نصوني لايوب جاوبني وانا نعاود ليه كلشي، هو يقول لي يا قلت لك رد البال منها، واخا تبان لك فيها البراءة راه ما ديرش الثقة وما تبغيش انت حتى تتاكد بالله بغاتك تشوفها بغاتك بعدا هي. قلت ليها ودابا اللي طرا. قال لي شوف انا معاك الصاد، انا غادي ندخلك بزز معايا في الشركة نتوانسو وغادي تنسى. قلت ليه صافي الله يعزك. رجعت للدار، داز داك النهار عادي غير في الدار. الغد قاديت ال CV جديد ودخلت فيه بالله ندوز stage وداك التخربيق، كاع ما مشيت نجيب attestation تخليتها ليهم. حنان ما هدرتش معاها وما هدرتش معايا، صافي خليتها تعاودها لما انا مهاري. داز السيمان على نفس الحال حتى قال لي ايوب صيفط لي ال CV راه بغا يشوفو ال directeur. صيفطو ليه، دازت ساعة هو يصوني ليا التليفون نمرة ال fixe هادي. جاوبت قال لي الو رشيد الفقرون هذا؟ قلت ليه هو هذا. قال لي غدا مع 10 اجي دوز l'entretien. قلت ليه d'accord merci وقطع. داز داك النهار اي كنفكر كنوجد ال présentation اللي غادي نقول ليه. صافي وصل الغد ضرب حطه ديال هادوك الناس اللي كيخدموا في البنكه، قميجه بيضاء مع كرافات سروال د لاطوال ومقاد شعري، وتحركت هزيت الموطور ومشيت ومتبع طريق Maps من التليفون لديك الشركة. وصلت دخلت لل réception، قال لي تسنى، دواو معاه في ال fixe. بقيت تما واحد نص ساعة ويجي عندي هذاك اللي في ال réception، قال لي تبعني. مشيت معاه تا وصلنا لواحد الباب، قال لي دق ودخل. دقيت وتسنيت كاع ما دخلت حتى يقول لي دخل، باش نبان ليه انسان محترم وخاطر في هادشي ديال الاحترام، ويقول لي دخل. دخلت، قال لي présentez-vous. قلت ليه داكشي اللي خصو يتقال، سميتي كنيتي شعندي l'expérience وداكشي كامل، وسولني شي اسئلة. هو يقول لي في الاخر تبدا من غدا. قلت ليه avec plaisir. قال لي غتكون formation دابا معانا 2800 درهم، غادي دوز شهر نشوفوك كنتي مزيان، غادي نتفاهمو عاوتاني على ال contrat وال salaire من جديد. قلت ليه مرحبا. قال لي راه شكرني ليك ايوب بزاف، كون قد الشكر ديالو. قلت ليها خدمتي غادي تهضر عليا. ومشيت رجعت في حالي. وصلت للدار، بدلت حوايجي وصونيت لايوب، عاودت ليه ال plan. قال لي مبروك عليك الصاد. قال لي غادي نسالي ونجي لعندك للدار نتلاقاو. جبدت عليها بنعسه، فقت قصيت ومشيت تلاقيت بايوب. بقى كيعاود ليا القوارب ديال الخدمة وشنو خصني نكون عارف في الاول وشحال من حاجة. داز داك النهار طاير، وصل النهار اللي غادي نبدا فيه الخدمة. الناس تما ظريفين، انا déjà ولفت الجود الخدمة من stage ديالي. بديت الخدمة وكنتعلم، صافي الايامات ولات كدوز طايره، حيت معايا ايوب كنهضروا كنضحكوا، يعني الا خدام معاك شي صاحبك ماشي بحال الا خدام مع ناس ما كتعرفهمش مزيان. الخدمة كاع ما كتحس بها وما كتحسش بالوقت. ساليت الشهر ديال ال formation وسنيت contrat واتفقنا على salaire ديال 3500 درهم. القضية مخيرة، نهار بحال خوه. وصل واحد النهار اللي انا وايوب خارجين فيه من الخدمة ودايزين من الحومه، وكنسمعوا الدراري كيقولوا لبعضياتهم امضرا شنو درتي، شنو درتي انت؟ كيقول لي ما تهزيتش، وانت؟ كيقول لي انا يلاه غادي نشوف دعي معايا. هو يغوت لي ايوب فوتني، صمكني ولد الحرام. قال لي رشيد راه النتائج القرعة خرجوا، خصنا نمشيو نشوفو. قلت ليه غير سير شوف، انا راه باينة ما مقبولش، الناس اللي كيحلموا بها وما تهزوش كاع، هذا زهر عندي نتهز انا. قال لي انت مسخوط بحالك هما اللي كيتهزوا في الاخر. قلت ليه غنمشي للدار ناكل وندوز عندك نشوفوا هاد العجب. صافي قال لي صافي انا غادي نتسناك. مشيت دخلت الموتور، بدلت حوايجي، تغديت وقلبت على الورقة اللي فيها المعلومات ديالي، ما لقيتهاش. او اش هادشي، فين هي؟ قلبت السروال اللي كنت لابس داك النهار كاع السراول الجاكيطات والو. صافي قلت مع راسي اصلا باينة ما مكتباش ليا، ها هو هاد الزهر هذا غادي يبين ليا، وانا ما عمرني حلمت بها اصلا. دزت عند ايوب عاودت ليه بلا ما لقيتهاش. قال لي ها غادي نمشيو عند السيبير غادي يطلع لك داك الكود. قلت ليه صافي مزيانه. بدينا كنقيدو داكشي لايوب عند مول السيبير، والسيد تقيل مع العالم كامل كيقلب دابا، حتى خرجت لينا الرسالة طلعت بالله ما تعزلش. انا بقى فيا الحال في بلاصتو، حيت هو من الناس اللي الحلم ديالهم امريكا. قال لي ماشي مشكل، اصلا راه خدامين وبخير. قال لي يلا نمشيو للسيبير نشوفوك انت اش درتي. قلت ليه يلا. تحركنا مشينا ليه، عطيتو la carte. قال لي صافي غادي يوصلني داكشي من بعد يومين ولا 3 ايام. قلت ليه صافي. ديك الساعة رجعنا بحالنا. ديك 3 ايام باش خرج الكود داز الطيارة. فاش كتكون كتسنى شي حاجة كيدوز الوقت ثقيل، الدقيقة بحال الساعة، واش ما كتكونش مسوق كيدوز الوقت طاير. غادي انا وايوب للسيبير، مع كنهز راسي تفو كون غير ما هزيتوش. كتبان ليا حنان مع واحد صاحبتها، وانا اخر مرة هضرت معاها يا نهار خرجت من الكابينه. ما تسوقتش ليها وتحركنا. ايوب قال لي خرج داكشي، ويقول لي مول السيبار مبروك عليك راك تعزلتي. قلت لي كيفاش؟ قال لي راني قلبت ليك ومبروك عليك. قلت لي شاد الفعايل اصاحبي، واش قلت لك قلب ليا؟ ايوب يهزني قال لي مبروك عليك الصاد ومبروك عليك. قال مول السيبار ورينا. هو يدور l'écran كيدخل الكود فيه سميتي و la date naissance و الكود شحال من لعبه، ويطلع لينا ديك الورقة ديال الناس اللي كينجحوا، ويقول لي مبروك عليك الصاد والله حتى فرحت ليك. ويتقرب لي حنان قلت لي مبروك عليك، قلت لها شكرا. وهي تقول لي واخا نهضر معاك، قلت لها ما مساليش. ويقول لي ايوب يلا الصاد نديرو شي احتفال، راه ايامك ولات معدودة معانا في المغرب. مشينا تحركنا لعبنا الدراري العشران الاخرين وتجمعنا في الدار. قديت العجب، جبناها مال الدواطاب من المشروبات والقص. عشنا ديك الليلة حياة الرفاهية ولكن بدون كحول، لا تفهموني غلط، راني ما كنشربش. هادشي درناه في الدار عندنا، كنا بغينا نكريو شي restaurant ولكن غير الضياع، وانا غادي نحتاج دوك الفلوس تما. داز ديك الليلة زاهيه. وينقز واحد قال لي رشيد فخبارك غير انت وحنان اللي تهزيتو في القرعة. وانا نتصدم بحال ضربتيني بالضو. قلت ليه كيفاش؟ شكون قالها ليك؟ قال لي فاش لاح داكشي سمعت الغوات عندهم في الدار وصحاباتها كيباركوا ليها، وانا تما عرفت بلي نجحات. قال لي غادي تلقاها مع من توانس، واخا ما بقيتوش كتبانوا ليا بجوج. قلت ليه راه ساليت انا وياها. هو يقول لي انا ماشي من حقي ندخل في العلاقة ديالكم، ولكن شوف داك الفكر ديال المغرب وداك الشيء حيدو من بالك، غالبا غادي تكون باغا تهضر معاك حيت انت واحد الانسان في شكل. انا ماشي كنصبرك، انا كنقولها ليك في وجهك، انت رجوله، سير وتعاونوا على الزمان تما، حيت البديه صعيبة تبداها بوحدك. قلت ان شاء الله حتى نشوف. صافي كلشي مشى تحرك لدارهم. بقى معايا ايوب غادي يبات معايا، ويقول لي رشيد داك صاحبنا راه عنده الصح، نسى عليك الخلافات وما تعرف تلقاها ندمات، وانت دابا الا رجعتي هضرتي معاها ما تعمرش راسك، دير في راسك لا هي غير معاك غير باش تقاسموا الكرا والمصاريف ديال تما، اصلا هي راه دارت محاولة باش تهضر معاك فاش ما بغيتيش نتايا. قلت ليه غير خلي داك الجمل راقد. قال لي فكر مزيان. قلت ليه نسى دابا نسى عليا هادشي، راه غدا غادي نمشي للسيبر باش نكمل التعمار ديال داكشي. قال لي غادي ناخد شي 3 ايام راحة، صافي نضرب معاك الغد ليه. صافي مشينا للسيبر، كنقادو الاوراق وكنعمر المعلومات، عمرت كلشي وتقيدت في ال centre ديال اللغة باش نشد l'anglais مزيان حيت مازال ليا 6 شهور على الطيارة. وتقيدت في اقرب centre، مشيت دخلت، بدينا الحصة الاولى تنقراو، دازت شي 4 ساعة وحنا نسمعو الدقة، ما نعرف شكون كيدق. حلات ديك الاستاذة، حلت الباب، كتبان ليا حنان. ويلي ما تقولش ليا غادي دير معايا ال centre. جات جلست في الجهة الاخرى، انا ما دويتش معاها، صافي بقات هكاك centre. كنرجع للدار الافلام وكنطبق داكشي اللي تعلمت باش ما ننساش. دازت تقريبا 3 شهور وليت قاد نهضر بالاساسيات، ما نوحلش دابا لحطيتيني لهيه نخرج راسي. داز الشهر الرابع، حنا دابا في الشهر الخامس، سالينا الحصة غادي نخاشي. ما خرجت وهي تعيط لي الاستاذة، قالت لي ولدي رشيد اجي عافاك بغيت نهضر معاك. الراجع عندها لقيت كلشي خرج، لقيت غير انا. والاستاذه وحنان. كيفاش؟ شنو مازال كدير حنان هنا؟ قالت لي ولدي عاود لي شنو طاري بينك وبين حنان. قلت لها علاش، اش طاري؟ قلت لي نتوما بجوج اللي غاديين لامريكا وما كتهضروش، خاصكم تعاونوا وانا نعاود ليها كلشي. قلت لي نفس داكشي اللي عاوداتو لي حنان عاودتيه نتايا، يعني هي ما كتكذبش. انا نقول لك شنو قالت لي حنان حيت ما قدرتش تواجهك، هي دابا في السن اللي خاصها تشوف مستقبلها، وهي كانت دايرة ثقة في هذاك باش يشوف ليها خدمة، ما بغاش تبقى مع ولادك حيت انت يلاه قاد تشوف مستقبلك ويلاه قاد براسك. ما لقاتش كيفاش تقولها ليك وما بغاتش تكون عالة عليك، وكانت باغا تصالح معاك ولكن شافتك بعدتي عليها وفرحان، قالت نخليه يعيش حياته وراها ندمان على داكشي اللي دارت. وهي تنقز حنان وقالت لي والله ما طرات شي حاجة بيني وبينه، راه ملي خرجتي انت حتى انا خرجت من موراك بسيمانه، راه انت اللي كنتي محبسه وما كيزعمش عليا، ملي مشيتي تصر عليا بزاف حيت ما كنتيش. وانا نخرج وسكت واحد شوية وبان ليا يعني ها حمارو وبداو كيلمعو، وكتقول تقول لي والله حتى كنبغيك، ما عرفتش انت شحال توحشتك وشحال بقات بلاصتك. وهي تقول لي يا الاستاذة اسمح ليها ومسحها في وجهي، الا دارت شي حاجة انا نتفاهم معاها. وانا نقول لها صافي مسامحك، وهي تقول لي في ودني الاستاذة سير عنقها، انا غادي نخرج وغادي نخليكم بوحديتكم. ما مشيت عندها عنقتها والاستاذه خرجات وهي تعنقني بالجهد وزادت كتبكي وكتنخسس بحال شي بنت صغيرة. صافي سكتها غير بزاف وانا مسح ليها دموعها، قلت لها صافي ما وقع والو غنصلحو كلشي. صافي خرجنا من تما والايامات كيدوزو طيارة حتى وصل اليوم الموعود. قررت غادي نمشي لكاليفورنيا، انا عندي الطيارة قبل من حنان، هي غادي تجي موراي من بعد 2 سيمانات. مشيت يلاه قاديت فين غادي نتانستالا، لقيت خدمة في واحد السوبر ماركت. دازت 2 سيمانات جات عندي حنان، لقيت ليها خدمة في داك السوبر ماركت، الشركة متخصصة في بيع الطوموبيلات. دازت عام حنان مازال كيف عرفتها، وتاكدت بلا ديك الكلمة ديال كنبغيك اللي قالت ما كذباتش فيها. رجعت الاحاسيس اللي كانوا عندي من جهتها. دازت عامين وانا نقول مع راسي هادشي ما خدامش، نبقاو هكذا. وانا نقول لها حنان بغيت نقول لك شي حاجة، قلت لي اخبار الخير، قلت لها انا وياك ما دوزناش القليل، الحوايج الخايبين والزوينين دوزناهم بجوج، خصنا ندوزو ال step الثانية، واش قابله تزوجي بيا؟ السيدة تكوانسات ما قدرتش تهدر، دموعها بداو كينزلو وتلاحت عليا عنقاتني وكتحرك راسها بآه قابله. خدينا congé هبطنا للمغرب، درنا العرس تما، عرس مفركع وكلشي كان فرحان، انا وياها عايشين بخير، وداك المشكل اللي طرا بحال الا عمرو ما كان. ايوب ديما كنفرع عليه راسو كنقول ليه راه خصك شي مهدان حتى نحضروا للعراسيه ديالكم، كيقول لي حتى تجيبها ليا من تما. وهنايا كنوصلوا للنهاية ديال القصة، واللي نبغي نقول لكم راه الا كتبغي شي حد قولها ليه، ما تسناش، واللي ما باغيش داك الانسان اللي معاه يسالي معاه، ما كاين لا شي تفلى عليه. الحياة قصيرة بزاف وما تاخذوش ذنب ناس تفليتو عليهم اللي هما نساو داك التفليه وانتوما نسيتو، ولكن ربي ما كينساش. تهلاو، peace.